بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أختي الكريمة، اليوم عندنا وصفة وهي المرض la grippe، يعني للزكام 100%. عندها يومين ويبرى الإنسان. نبدأ في مكونات الوصفة. عندنا نصف رطل من السكر، عندنا القرنفل الطيب، وعندنا واحدة زنجبيل، وعندنا زوج عيدان من القرفة، عندنا 3 حبات قارص، وعندنا زوج حبات كبار من البرتقال. تحبي ديري 3 ولا حتى 4 حبات، ما فيش مشكل. وعندنا ريتلة نتاع الماء، ريتلة تاع الماء. نبدأ في تحضير الوصفة على بركة الله. عندنا البرتقالة، هذه برتقالة تقسميها على 4 كما هاك. تقسميها كما هاك، يعني البرتقالة تقسميها على 4، وحبة الليمون يعني هي القارص ثاني تقسميها إلى 4. كما هاك. تبداي اختي الكريمه، انا عندي درك الوصفه تاعي راهي واجده باش ما نطولش عليكم. انا وصفتي راهي واجده، ها هي وينه. تفرقي الريتله تاع الماء، ديريها في كاسرونه كيما هاك، تفرقيها ديريها تطبخ يعني تتغلى، وتفرقي عليها المكونات هذو البرتقال والقارص يعني الليمون، وبعدين زيدي عليها الزوج تاع القرنفل، تاع القرفه، وتزيدي عليها نص رطل تاع نصف رطل تاع السكر، وبعدين تزيدي عليها نص ملعقه نتاع الطيب القرنفل، تفرقيهم الكل في هذاك الماء وتخليهم يطبخوا مده 20 دقيقه، يعني يتغلاو يطيبوا يعني كي المعجون، comme ال confiture، كيما ال confiture. وبعدين بعد تطفي عليهم النار. انا الوصفه تاعي هاي واجده قدامي، هاي الوصفه كيما راكي تشوفي اختي الكريمه، هاي عندك ها. والماء لازم تخلي فيها الماء، ينقص الماء، تعود غير نص ريتله بعد ما يطبخ. تفرقيه كيما هاك كي تشوفي اختي. تعمري الكاس، وبعدين تفرقي عليه الزنجبيل، تفرقيه عليه وتشربيه مع الليل، تشربيه سخون. هذا والله العظيم غير راني مجربته، ما نروحش كل الطبيب على la grippe، يعني على الزكام. عندي دواء تاعي هذا spécial، هذا اللي نشربه انا وراح يجيكم شويه، يعني شوية حامض، بصح راه فيه السكر، وتزيدي عليه، كي تزيدي عليه الزنجبيل هذا راه يجيك شوية حار، وتشربي مده يومين يروح لك الزكام 100%. انا تعرفوا الوصفة تاعي دائما مجربه 100%. و قبل أن أختم معكم، ماذا بكم تدعموني باللايك والاشتراك الأحمر والضغط على الجرس، فضلا وليس أمرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء.